بتمنى تكونوا بخير. كيفكم؟ الله يعافيك يا مس. معلش شوي خلينا نشوف هون شو المشكلة. طيب، الله يعافيكم يا مس. الحمد لله أنا بخير، أنتوا كيفكم؟ امتحان تمام إن شاء الله يكون. الله يسعدكم. يلا، الحمد لله. يلا يا مس، اليوم إن شاء الله مكملين بمراجعتنا اللي هو درس المحاليل. رح ناخذ اليوم، أخذنا مرة ماضية عن الذائبية وحكينا عن الفرع الأول فيها اللي هو ذائبية المواد الصلبة في الماء. الحمد لله إنه سهل، الحمد لله. العفو يا مس، الحمد لله. يلا، اليوم رح نكمل بالنوع الثاني اللي هو ذائبية المواد الغازية في الماء. تمام، يلا نبدأ هون لنعرف كيف ذائبية المواد الغازية في الماء على شو بتعتمد أو شو العوامل اللي بتأثر فيها. يلا تمام، طلع لي هون يا مس على الجدول اللي عندك. هون عندي اسم الغاز، الصيغة الكيميائية، وذائبية الغاز عندنا درجة حرارة مختلفة. نبلش بالهيليوم. عندنا غاز الهيليوم، نشوف كم حتكون ذائبته. يعني هون بدك بس تنتبه إنه إحنا بنحكي عن غازات، أوكي يا مس؟ عن غازات، المرة الماضية كان عن مواد صلبة، هون غازات. يلا نبدأ بالهيليوم اللي هو صيغته الكيميائية HE. مس هون تلخيص، هذا تلخيص. تمام، الجدول موجود في الكتاب بس هذا تلخيص. يلا نشوف كم ذائبيته عند درجة حرارة مختلفة. لاحظ يا مس إنه كل ما تزداد درجة الحرارة شو بصير تقريبا بالذائبية؟ كل ما زادت درجة الحرارة شو بصير بالذائبية؟ طلع لي هون تقل، برافو عليكم ممتازين. طلع لي برضو على الميثان CH4، برضو كل ما زادت درجة الحرارة 10 20 30 40 شو بصير بقيم الذائبية؟ بتقل، برافو عليكم. نفس الشيء للأكسجين، نفس الشيء كمان لأول أكسيد الكربون. طيب تمام، بحكي لك هون هنالك عدة عوامل تؤثر في ذائبية الغازات. شو هي؟ أول شيء درجة الحرارة، لأن أول عامل بيأثر على ذائبية درجة الحرارة. كيف تتأثر؟ يلا، كلما زادت درجة الحرارة تقل ذائبية الغاز في الماء، وكلما قلت درجة الحرارة تزداد ذائبية شو؟ الغاز في الماء. يعني هون العلاقة شو بنحكي؟ طردية ولا عكسية؟ طردية ولا عكسية؟ نسوان عكسية، برافو عليك. هون العلاقة عكسية. أسف القلم هون مش ثابت. يلا، عكسية. هون ما بيكتب، خلص اسمعوا مني بس إنه العلاقة شو حتكون؟ عكسية، مش ظابط هون القلم بيكتب. طيب تمام، يلا ناخذ مثال. شو بحكي لنا هون؟ ذائبية غاز الهيليوم عند درجة حرارة 10 هي 42% ملي مول لكل لتر، بينما ذائبية نفس الغاز عند نفس الدرجة 20 صارت كم؟ 41، قل. تمام؟ يلا ناخذ هسه العامل الثاني. العامل الثاني اللي بيأثر على ذائبية الغازات هو الضغط الواقع على الغاز. شو هو؟ الضغط. كلما زاد الضغط على الغاز تزداد الذائبية في الماء، وكلما قل الضغط الغاز شو بصير هون؟ بقل. معناته هون العلاقة شو مالها؟ العلاقة طردية، برافو عليكم. ممتازة يا سميرة وآية، برافو. هيلين كمان، برافو عليكم. تمام، إذا هي تاني عامل. من واحد الحرارة وعلاقة عكسية بينها وبين ذائبية الغازات. اثنين الضغط وعلاقة طردية. ثلاث، يلا شو ثلاث؟ نوع الغاز أو طبيعة الغاز. تختلف الغازات في ذائبيتها عن بعضها البعض، فبعضها أكثر ذائبية من الآخر عند نفس الحرارة، يعني حسب الغاز وحسب نوعه. تمام؟
واضح يا مس؟ مثلا هي هون معطيك مثال أنا، دائبية غاز الهيليوم عند حرارة 10 نفس درجة الحرارة، لكن دائبيتهم شو مالها؟ تختلف، دائبية بتختلف. طيب تمام. يلا هون هي ملاحظة مهمة عشان نفرق ما بين الصلبة، مواد الصلبة والمواد الغازية. تختلف دائبية الغازات عن دائبية المواد الصلبة تأثير درجة الحرارة. في المواد الصلبة كانت العلاقة شو مالها؟ طردية، هون كانت طردي. أما بالغازات كانت شو العلاقة يا مس؟ كانت شو مالها هون؟ عكسي. تمام، كانت العلاقة عكسية. تمام. في عندنا هون سؤال، يلا مع بعض. يلا شو بيحكي لنا هون السؤال؟ ما ذائبية غاز الميثان CH4 في الماء عند درجة حرارة 25؟ طيب احنا بالجدول عندنا هون ما في 25، عندنا 10 20 30. شو لازم نعمل عشان نطلع 25؟ شو لازم نعمل؟ ناخذ المتوسط الحسابي. برافو عليكم، ممتازة يا آية، ناخذ متوسط حسابي على نعمة. برافو ممتازين. يلا نرجع على الجدول، بنشوف عند ال 25 جاي ما بين ال 20 وال 30. بتروحي بتاخذي عند 20 كم كانت الدائبية؟ مثلا كانت 1.5. عند 30 لو ترجع على الجدول بتلاقيها 1.25. نجمعهم ونقسمهم على كم؟ على 2. تمام؟ شو بيطلع معنا هون؟ بيطلع اللي هو الذائبية 1.375 ملي مول لكل لتر. طيب تمام. نفس الشيء هون شو بيحكي لك السؤال الثاني؟ بده ما. تمام صح، ممتازين. يلا ما ذائبية غاز الأكسجين O2 عند درجة حرارة 35؟ يلا عند 35 نحله يلا مع بعض. عند 35 احنا عندنا شيء 35، لا بدنا ناخذ ما بين ال 30 وال 40 صح؟ يلا عند ال 30 كم الذائبية؟ الجدول عندكم؟ يلا عند ال 30 كم؟ نرجع للجدول نتأكد. يلا وين الجدول؟ عند ال 30. يلا عندي 30 كان 1.25 وعندي 40 1.10. نرجع للسؤال. يلا أو آسفة للأو 2 هون طالب، أنا آسفة. يلا للأو 2 وين الأكسجين؟ هيها 1.20 وهنا 1. يلا يلا مع بعض رجعنا للجدول. هون حيكون 1.20 زائد 1. نجمعهم نقسم على كم؟ على 2. كم بيطلع معك الجواب يا مس؟ يلا بيطلع 1.1. ممتازين. بيطلع معك 1.1 والوحدة ملي مول لكل لتر. ملي مول لكل لتر ماء، يعني تقريبا 1. ممتاز يا تانا، برافو عليك. طيب درسنا اليوم كتير سهل وما في كتير شغلات، فقط هو يعني زي مراجعة، وأنا أعمل لكم إياها على شكل تلخيص، لهيك حنكون مخلصين اليوم بدري وأشياء سهلة كتير عليكم. يلا هاي مشاهدات مهمة جدا، بدي إياك أو بدي إياكي كمان تكوني فهمتها منيح. 1. أول مشاهدة، عند فتح علبة مشروبات غازية نلاحظ تصاعد فقاعات غاز منها. تمام؟ مثل علبة البيبسي أو الكوكاكولا، لو بتفتحيها بس بتلاحظي إنه بيطلع غاز منها. هاي المشاهدة كيف بنفسرها؟ هاي المشاهدة، هاي الحل كيف بنفسرها؟ يلا ممتاز. في عندنا ضغط بيقل يا ليث، برافو عليك. عند فتح علبة المشروبات الغازية بيقل الضغط الواقع على السطح السائل ويؤدي إلى نقصان ذائبية الغازات في الماء، تبدأ الخروج على شكل فقاعات. هون استخدمنا عامل شو بالتفسير؟ عامل الضغط.
نعرف إنه في علبة الكوكاكولا أو البيبسي بتكون مضغوطة، تكون مسكرة مضغوطة، أول ما بتنفتح بيقل الضغط، إذا قل الضغط معناته ذائبية الغازات في السائل شو مالها؟ بتقل، نحن نعرف إنه العلاقة طردية، إذا زادت بتزيد، إذا قل الضغط بيقل الذائبية، لهيك بتخرج الغازات على شكل فقاعات. تمام؟ يلا، 2. عند ترك العلبة مفتوحة لبعض الوقت يلاحظ تغير طعمها، نفس علبة البيبسي مثلا إذا سبناها لبعض الوقت تغير طعمها، شو السبب؟ ممتاز يا راشد، برافو. تمام، الغازات بتروح منها ونفس الغازات، غاز ثاني الكربون بيطلع منها فبتغير شو طعمها. يعني إذا بتلاحظ إنه بيبسي لون السي او 2 داخلها اللي هو بيعطيها طعمها اللاذع أو طعمها اللي بتكون فيه مثل الشاطم. برافو، خروج ثاني أكسيد الكربون، برافو عليكم. بسبب خروج ثاني أكسيد الكربون هذا يعطيها الطعم المستذاب. تمام، هيك بنكون خلصنا درسنا لليوم، وكتير سهل وكتير ممتع. الحصة الجاية إن شاء الله ما رح ناخد اللي هو في عنا درس الأملاح، استخلاص الأملاح اللي هي عملية تبلور والتبخر، هاي كتير سهلة نفس اللي أخدتوها المرة الماضية، يعني هي بس فقط مادة حفظ. مرة جاية رح أعطيكم بس تلخيص عنها صغير، ورح نبدأ في مراجعة الوحدة اللي وراها اللي هي التفاعلات. تمام؟ أوكي يا مس؟ تمام، أي حدا بده يستفسر أو بده يستفسر عن شغلة يبعث لي على الخاص. وهيك